شوفوا خوتي، هنا رانا في إحدى أحياء الجزائر، كما على بالكم رانا في أول أيام عيد الأضحى المبارك، وبهذه المناسبة نقول لكم صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير خوتي. المهم بعض المواطنين راهم يرصدوا الأجواء تاع عيد الأضحى في الجزائر. تبعوا مليح هذا الفيديو وشوفوا مليح شصرا. ما عشنا كاع ما كانش العيد، هاي 8 زعما خاصني نشري بخور، قلت نشري الفحم ونجي. المهم هذا قيس هنا برا بعمرة 8، 8:30، الناس كاع برا تذبح، سنا خاوي انا ما كان لا كباش لا والو، ربي واحد ولا زوج. سنا والله الناس كاع ما ذبحتش، سايبين ما ذبحوش، راه كاع البنات العيد كيما كاع كيف العين. السلام عليكم، عندي message للموالين، tout l'espace vert هذايا كان معمر بالكباش. العيد هذه 96 مسكن و50 مسكن، واحد 50 من هنا 50 من تحت، تقريبا واحد 250 مسكن مازال ما سمعتش بعد. حرمتوا المجتمع الجزائري من التضحية. انتم عبوك صالكم تكيتوا على سور، تكيتوا على شعيرة من شعائر الله، راكم تبيعوا راكم ديروا فيها، ديروا في الناس، ديروا فيهم رايكم. خافوا الله، خافوا الله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: التجار فجار الا من بر وصدق وامن. ما تاكلش ياكل الحشيش، ما تصرف عليه والو، تبيعوا ب 13 مليون 15 مليون. هذه فايده خفيفة، ماشي قلت ما تربحش، ربح مليون زوج ثلاثة، ماشي تحرموا الشعب المجتمع والمجتمع الجزائري من الاضحية. المهم كما سمعتوا بزاف من المواطنين ما عيدوش، وهذا السبب عائد للغلاء تاع الاسعار اللي شهدناها هذه الخطرة في الاسواق الجزائرية. حسبي الله ونعم الوكيل. هذا لا ديك ونعيط في بلاصتنا، جيبوا لنا حنا الكباش وحنا ما طمعناش، درنا كي المروك يا خويا وخلاص. ما عجبنا الدراري صغار هنا والسبع ما يسمعوش. هذا لا ديك ونعيط في بلاصتنا، جيبوا لنا حنا الكباش وحنا ما طمعناش، درنا كي المروك يا خويا وخلاص. ما عجبنا الدراري صغار هنا والسبع ما يسمعوش. ولا صغير هذاك ما تحركش. مازال مازال. مليح مليح. راك شوف حنا من 5 تاع الصباح حنا هنايا، ها معاهم ولادها معاهم صغار، ها ناس صايمه فترة هنا. شوف باش نوصلوا ال message والرسالة للجهات والسلطات المعنية بالامر، لازم تكون عندك حرية التعبير في اطار القانون. ايوا لا سب لا شتم بدون ذكر الاسامي يا جماعة. ايوا باش نتفاهموا. voilà انتم من الصبح وانتم هنا، من الصبح هنا والمشاكل والمشاكل نعطيهم امل، كاين ما كاين الشعب هذا عيطوني كاين سهل. كيفاش؟ 1500 1500 عائلة مركز هنا. العائلات ابو ولادهم صغار من هنا. اللونكار تاعنا اللونكار تاعنا كاين مسخ خارج الولاية من بلديه المتواضعة، كاين ناس الدار قال لك هو الطوب والحروش بني والبان من 5 تاع الصباح. وفرنا هنا اليوم، وفرنا في الروح، وفرنا في الروح. درك الشعب هذا يستنى في الرد، كاين ولا ما كاينش، لا كان كاين هم يستنى ولا ما كاين يروحوا لديارهم. هذه واش اللي حايبين السلطات، لا كان كاين اسمع نطلبوا من السلطات، لا كان الفوز عندنا في الكباش يجيو جماعة مسؤولين قالوا كاينين نستناو الساعتين تاع الصباح، بصح باش نقعدوا حنا نستناو الساعتين تاع الصباح وما كاين والو، اسمها مشكل. حنا عائلات صايمين، تغداو هنا، فطروا هنا، بالماء هنا، كلش هنا. وين السلطات على المعنية؟ وين السلطات المعنية؟ وين راح الوالي؟ وين راح الدائرة؟ وين راح وين الناس هادو؟ حنا ما عندنا حتى مسؤول في البلاد هذه هاي. اول ما طالبين والو. الشعب تاعنا حنا مديوس. حنا هذه هنا العيد، هذا العيد، هذا عيد، هذا عيد، عيد اضحى، هذه اهانه ليه. قال كاين وما كاينش، نفهموا بعضنا، لكن ما كاينش اخوتي نحن نروحوا لولادنا قال ما كاينش العيد، بصح حنا ولادنا هم يستناو فينا في الديار، كاينه عائلات صايمه فترة هنا من 5 تاع الصباح وما كاين والو. قال اخويا كاين وما كاينش، نروحوا نقعدوا. جيب الولاد صغار هنا، هم السباع وما يستناو، هم السباع 1000 عائلة. هذا فما يستنى، اسمح لي، هذا فما قاعد يستنى، هذا واش يستنى فيه هذا؟ وين حرام عليك. سكيده الاخرى في كل سكيده، هاي في 10 رجال سكيده، يثبتوا رجال. هذه تربع ما صارت فيها، اش ما صارت في ولاية في سكيده، ديما الاخرى، ديما retard. تاريخية هذه، تاريخ تبقى تاريخ. اش بقى تاريخ؟ ديما retard. مسؤول ما جا على الاقل يجي، على الاقل يجي مسؤول يهضر معنا، يهضر مع الشعب. كاين 1500 عائلة تسنى من 5 تاع الصباح، كاين اللي صايمين، كاين اللي بلا غدا، اللي بلا عشاء، في السخانه من 5. فطروا هنايا، فطروا هنايا. 9:30 يعني فطروا هنا. بالك كاين من ربعه كاع. كاين من الطوب، من كاين اللي باتوا هنا، كاين اللي باتوا. ها معاك ها معاك. نحسن كاين هذا قال لك من 6 ساعة. شحال ساعة ضرب؟ على قداش جيت؟ من 6 تاع الصباح. شحال ساعة درك؟ 9:30 ما كان والو. هضروا الناس. قول هنا ما كان مسؤول خلاف في الولاية هذه. او قلت لك مسكين ما فيهاش رجال، راح نخرج على جلدي. السكيك دا ولا الشعار يسلم راسي، الشعار نفسي نفسي. هذه الحقيقة، حب ولا كرهوا، كل واحد غادي يضرب على كرادو. هما قوي على طبق. انا نهضر معاكم والله مسؤول ما شغل مش مع السنة، وكانوا يدخلوا على الوحدة ولا ساعتين واحد ثلاثة ما كان والو. براءه منطقة معزولة خلاص. طفيوه. تخرج هكا درك يمسيوك. او غاشي قد رحت يجريسيوك. قضية امنية يا شيخ، ما كاينش ما كان والو. لكن لا والو، نحن قلة احترام للمواطن، هذه قلة احترام، ما احترموناش. راهم خالصين بصواردنا، la police خاطر بصواردنا. شعلوا التليفونات يا جماعة. هذا هو الارهاب الاداري، عيطوا السم القاطع تاع الولاية، الارهاب الاداري. قاعدين يكسروا في القرارات تاع الرئيس عبد المجيد تبون، قاعدين يكسروا في القرارات parce que هم يعيدوا في ديارهم مع اولادهم. هو الرئيس بدلنا الكباش، يقولنا الكباش. سبحان الله، اي jamais صرات ولا jamais صرات. كيف من 4 تاع الصباح 9 تاع الصباح ما كاين والو؟ هذه زيادة، هذه ان شاء الله يا جماعة باش يعني. ها تاع الصباح مازال ما داوش. مازالوا ما داوش. اما هنا مشاو هنا. جاو هنا. جاو هنا. لا داو لا لا اللي وراها. الرئيسي. ما كان خلاص، ما كان. يزيدونا ازمة واحدة اخرى. واحد خلص. ناشدوا الوالي السعيد خروف ها. هل وجدوه؟ ناشدوا الوالي السعيد خروف، تدخل عاجل ها. تدخل عائلات. هاي كاين 1500 عائلة، 1000 الله يبارك ها، 1500 عائلة من 4 تاع الصباح، من زرتاسه، بني ولبان، من حروش، من القل، من الطوب، يستناو هنا ما كان والو. سمع وعود كاذبة. الدراري الصغار مسبيعهم يستنوا. عندهم الولات هذوك كل سمع بهم الرئيس على الكباش. على الكباش. على الكباش هو المسؤول الوالي. اسمي ذو القرار هذا، سبحان الله، هذه اهانه وخيانة، هذه اي جريمة هذه والله. قدم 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 قدم. براءة. براءة براءة، يستناو في الكبش، ارجو بلاي. ما بداش بالسخانه، ثلاثة السخانه مساكن بالكرافه، السخانه شبابية مساكن كبار مساكن. كبار مصدام باش يركبوا الكافر. 6 ما يستناو. رياض مدير الفلاحة المسؤول الاول عليه. وين هو المسؤول هذا اللي حكم التجارة؟ وين هو التجارة؟ وين هو؟ مدير مصلحة الفلاحة، مدير التجاره، ما حد مشاكل خلاص ها. نفرق الباب ومن الداخل، هاي الباب، لا، صور صور. ها من هذا رحنا. مليون ونص شاهد. يجي نورنا. هذا لا ديك نعيط في بلاصتنا، تبونا حنا الكباش وحنا ما طمعناش، درنا كي المروك اخويا وخلاص. ما عندنا الدراري صغار هنا والسباع ما يستناو الناس، وجينا يعيطوا واش شريتي واش جبتي ما جبتي. هيا روح. الحمو ما شريناش. ديروا لنا حل. هذه كاين الامل فيها ولا ما فيهاش؟ كاين وما كاين سوس. يعني ماشي الحمو. ما هو يجي بزاف، ما كاينش مسؤول هنا يهضر معاك. حتى واحد ما هضر معنا. ها كاين، عطيو امل، كاين ولا ما كاينش؟ كاين يستنى ولا ما كاين، روح خلاص خلاص. تفضل جدي، نقطة وش نصير باش نروحوا نروحوا نوكلوا عليكم ربي. خلاص. هيا هيا روحوا، خليه يصدي خليه يصدي. ما دخلوا. سوء تسير، سوء تسير، سوء التسيير، فوضى غابة، كيف فوضى غابة والله. ناشد السلطات المعنية بالامر التدخل في اسرع وقت بشان الشعب. سبع عائلات، دراري صغار من هنايا، الناس صايمين. رياض والحال كيفاه؟ 5 تاع الصباح. 5 تاع الصباح الناس راح تصلي وحنا نستناوها. قابلنا كاين وما كاش. الدراري ما يلعبوش خلاص باش يعجبك. قابلنا كاين وما كاش، نروحوا نقعدوا نستناو. اذا السلطات ما كاش والشعب قاعد يستنى، شوف الشعب الله يبارك، او السوق وهنا السوق وغاشي صح. السوق يستنى كبار بالشياب، وهذا واش يستناو من الدولة هذه هاي؟ واش يستناو من الدولة هذه؟ كاين وما كاش، نستناو في حل واحد، كاين وما كاش. وحتى اللحم ما شريناش. جابنا الحل تاعنا. الاجابة موثوقة. الاجابة ما كاش، واحد مسؤول من المسؤولين ما كاش يقابلك. فين يشوف الشعب فين؟ هذه هادو الناس يتكشفوا، ناس يتكشفوا يتعاقبوا هادو الناس، والله غير يتعاقبوا الناس هادو، قاعدين يتكشفوا بالقرار تاع الرئيس. عيب عليكم، حرام عليكم. هذا رئيس الجمهورية لما يتنفذ. والله غير هذا في الولاية غادي برك ما كاينش. واش بيها الولاية غادي بالعونه ولا واش بيها؟ شوني مع البركات، انا شبعت من اللي لايف انا. سكيكدا ما فيهاش الرجال، ما فيهاش الرجال، ما فيهاش الرجال. اللي ما عجبوش الحال يمشي يهضر معايا كاع، هذه الحقيقة. jamais صارت من 4 تاع الصباح 9:30 ما كان والو، مسؤول ما جا ما هضر معاهم. عطيهم ما كانوا ما كاش، لا كان يسلوا ما كانوا، مسؤول ما جا كل هربه، هاي كل هربه ها. قاعد يتكسب القرار تاع الرايس. يشرب عطية يشرب. عطية يشرب خمس. والله حرام عليا. بارطاجيو بارطاجيو. عباس يسير. راه خرجونا بلايد. ها هنا حتى خاطر على المجتمع. اللي راهم اللي ما كاش، كاين public ما كاش. تقدروا حتى يكريسيو معنا. عائلات. العائلات من سهلة فوق الكراطن اللي حسين. والله غير نسابق الكراطن اللي حسين هنا. شيوخ كبار. صايمين ها. عيب عليك الاهانة هذه. واش تسوي في الولاية هذه؟ الشعب هذه. عطيني اكثر من الولاية هذه راه كيف هذا؟ يعني الشعب هذه هاي والله غير اهانه هذه. يعني الشعب سكيكدا هذه. كاين اللي فيك الصيام هنا. الناس سايمه ما يخموش عليها ما. اهانه تاع الشعب تاع سكيكدا هذه اسمها سكيكدا. اهانه اهانه سكيكدا هذه. سكيكدا الولاية تاع سكيكدا ما كاينش. ما كان مسؤول راجل فيكم، مسؤول راجل، مسؤول راجل صنديد وفي وشريف يجي يخدم مع الشعب هنا. هادو كاين ولا ما كاينش؟ سبحان الله. هم دخلوا البابور، دخلوا هم سيدي سالم في عنابه، هم ما دخلش ما سرباولاش، هم مازال. هذه اسمها اهانه. والدينا ما يستناو باش نفرحوهم، بس ما يستناو. على بالناس واحد ما خرج معنا. العزوز ولا تستنى برك ان شاء الله. غادي نديرو مازال ما سرباوناش الله اعلم. ريكلامي عليك ديالك باش يصرشي لك. المسؤول تاع سكيكدا ما كاش واقف اخويا الحبيبة. وما كاين واحد يريكلامي على سكيكدا. لا كاينش اخويا يريكلامي عليها، كاينش ما تسرباو. ولاش تسرباو يا سيدي؟ الخير في كلش. ولاية الملعونة هذه يا لطيف يا لطيف الملطف. ربي يسر برك. سكيكدا ماليها ما كاش، واقف عليها ما كاش سكيكدا خوتي ما كاش. قال ما تسلبات تجاه في الديار عند ولادها. وما كيما الكبار الشيوخ الكبار فوق الكراطن ما حبيناش نصوروهم. نساء هنا، نساء والله غير نساء هنا فوق الكراطن راكدين. او عيب فوق الكراطن راكدين نساء شيوخ كبار، او عيب عليكم. اعطيو قيمة للناس. الحكاية عليكم. او رسم العالم عرف الاسلام قبل ما يعرفكم. رسم العالم عرف الاسلام قبل ما يعرفكم. الاسلام راه مش برا منكم، نتحداكم كاع كيما راكم. واش من جنس هذه؟ مع من راني عايش؟ مع من؟ واش اللي صار في الولاية هذه؟ ايوا عرفه اليوم مرمتشيو الشعب. اهانه وخيانة وجريمة هذه. نتحمل المسؤولية تعدي من فوق يدين واللي انا الكل هرب، الكل هرب كيما راكم الكل. وقل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. هادو في القانون ما تخافوش. علاش خافوش؟ ما بقى من خوف هذا، واش من خوف؟ قالوا عندنا الخوف هذا اللي خايفين منه. هيا. بارطاجيو، تبروني بارطاجيو ال live. دير من اخرى ان شاء الله يوصل ال message. السلام عليكم. بركاته. اخدينا بلديه هنا دعس كده.